ونقول بسم الله. نستعرض معاكم المطحنة، وما شاء الله شوف هذا زر التشغيل هنا، وحاطين عليه بلاستيك حماية على أساس يعني لا تشفطك الكهرباء. نقول بسم الله. يعني تأخذ لها ما بين 5 ثواني إلى 8 ثواني بالكثير وتكون جاهزة للتشغيل. فيها إضاءة هنا على أساس أنك إذا حطيت البورتا فلتر تشوف القهوة، يعني إذا كانت إضاءة الغرفة شوي خافتة فعندك إضاءة إضافية. وزنها 15 كيلو، وأعتقد أنهم يعني رافعين الوزن هذا على أساس أنها تعطي ثبات أكثر، لأن داخل المطحنة أكيد في دينامو، فمع الدوران إذا كان جسم المطحنة خفيف ممكن أنها تطيح. طبعا بالمثل مثل المطاحن هذه 15، هذه تقريبا 12 كيلو إذا ما خاب ظني. هذه والله ما عندي علم منها، لكن بعد وزنها ثقيل. على كل حال ارتفاع المطحنة تقريبا 60 سنتي. هذه ممكن معلومة تهم أصحاب الفود تراك أو الكوفي تراك، لأن المساحات عندهم جدا محدودة. أهم ما في موضوع المطاحن أن الواحد يعرف نوع الحجر ويعرف حجم الحجر ونوع المعدن اللي مصنوع منه. في الحالة هذه حجم الحجر 75 ملي، النوع حقها فلات مسطح ومصنوعة من الستيل، وبدي المطحنة من الألمنيوم مصقول ومطلي بمادة الأبوكسي، عشان كذا تشوفه لماع شوي. طبعا فيها شاشة تحكم، وفيها أزرار تتحكم في السنجل شات والدبل شات، يعني تحدد المدة، ومن هنا تقدر تقصر وترفع من عدد الثواني. وطبعا حاطين لك لمبة مدلعينك بإضاءة، بحيث إذا كانت إضاءة الغرفة عندك خافتة أو المقهى يكون خافت، أو مثلا فود ترك يعني الإضاءة مش كافية فيه، فتكون عندك إضاءة ذاتية بحيث أنك يعني تقدر تراقب أمور الطحن. بالنسبة للستاند حق البورتا فلتر هذا أدجستبل، مجرد أنك تفك البرغي هذا تقدر ترفعها وتنزلها. يعني مثلا البورتا فلتر هذا يثبت بدون أي مشاكل، لكن لما أستخدم بورتا فلتر ثاني نوع ثاني ما راح يمسك زين، فأنا في هالحالة هذه لازم أفكه وأصغرها. هذا إذا كنت أنا معتمد هذا البورتا فلتر كبورتا فلتر أساسي عندي. يعني هذه الميزة موجودة في أغلب المطاحن، يعني ما هي ميزة جديدة. وفي فتحة تهوية هنا مثل ما هو واضح، فتحة التهوية على أساس تهوي على الحجر أثناء الطحن. أعتقد أن فيها مروحة، لكن للأمانة الماكينة صامتة ما تسمع لها أي حس مثل هذه، لكن هذه أصوات المراوح واضحة. تقدر تفصلها، لكن إذا كنت في مقهى وكان عليك شغل طحن طول فترة التشغيل معناته لازم تكون المراوح مشبوكة. لكن في هذه وفي هذه ما شاء الله ما تسمع أي صوت للمروحة. وهذا الزر هو الزر اللي تقدر تعدل فيه درجات الطحن، وهو تقريبا نفس الزر بالضبط حق الميثوس 1، نفس الزر بالضبط، نفس الديزاين. لا مو نفس الديزاين، هو نفسه، اللهم أنهم مركبين على المطحنة هذه. على كل حال أهم ميزة فيه أنه ستيبلس، يعني بين كل درجة ودرجة في أكثر من درجة تقدر تعدلها، والتعديل بالمايكرو. على فكرة المطحنة واقفة على أرجل تقدر تعدلها على أساس أنك تعدل من استقامة المطحنة. مثلا إذا كنت حاطها في فود تراك ولا كوفي تراك، أو طاولة القهوة عندك مايلة شوي، فتقدر تعدل الأرجل بحيث أنك تحافظ على استقامة المطحنة بشكل عمودي. وبالنسبة لكهربتها متوافقة مع سعودية، تشتغل على 110، تشتغل على 220، التردد 60. وعادة إذا اشتريت الماكينة من وكيلها في السعودية فمعناتها أنك بتحصل على ماكينة كهربتها متوافقة مع الوضع في السعودية. وحجم الهوبر أو حاوية القهوة تشيل 1.6 جرام، وهذه تعتبر من الأحجام التجارية. وعلى فكرة أمس يا طويل العمر والسلامة، وأنا قاعد أسوي تجارب عشوائية للطحن،
ساعة جربها على الزر هذا اللي هو يطحن المدة الثانية وتسع أجزاء الثانية، وساعة جربها على الجزء هذا اللي يطحن 8 ثواني. معناته إيش؟ معناته إذا حطيت على الزر هذا وبديت أطحن ما أقدر أوقف الطحنة لين ما يخلص العداد هذا، وإذا حطيت على الزر هذا نفس الطريقة ما أقدر أوقف الطحنة لين تخلص 2.9. طيب أحيانا أنا حافظ، يعني مثلا أبي أحفظ الإعدادات هذه لكن أبي أطحن لمدة 3 ثواني، ما أبي أخرب الإعدادات هذه ولا بخرب الإعدادات هذه، لكن أبي 3 ثواني، أبي أشغلها متى ما أبي وأبي أوقفها متى ما أبي صراحة. وعلشان توضح لكم الصورة أكثر، هنا مكان البورت فلتر في وراء الزر، لما تضغط الزر هذا بالبورت فلتر تبدأ الطحن. طيب أبي أبدأ الطحن في وقت وأوقفه في وقت أنا أبيه، وهذه من مميزات المطاحن اللي تسمى أو الكاتيجوري حقها أو تصنيفها يسمونها الأون ديماند. لما أضغط الزر هذا مثلا وأبي أوقفه بعد 3 ثواني، وهذا الإعداد مو محفوظ على حسب ما هو موجود على الشاشة، كيف أسويه؟ صراحة أنا ما عرفتها بالبداية، لكن لما رجعت على كتيب التشغيل لقيتهم ذاكرين طريقة ضبط الموضوع. علشان ما تتقيد بالزر هذا والزر هذا وتبيه تطحن متى ما تبي وتوقف متى ما تبي، عليك انك تضغط الزرين هذول مع بعض، الإضاءة حقتهم تشتغل مع بعض، ويجي عندك هنا تجي علامة زي الكونتينيوس أو الدائرة اللي عليها أسهم كأنها تدور باستمرار. إذا فعلت هذه العلامة واشتغلوا الزرين مع بعض معاك، فأنت معناتها تقدر تطحن متى ما تبي وتقدر توقف متى ما تبي. الله يسلمكم إذا كانت إعداداتكم هذه ما تبون تغيرونها لا بالخطأ ولا إذا غبت جاي يجي واحد يلعب لك بالمطحنة، فكل اللي عليك إنك تضغط زر الزائد وزر الناقص مع بعض، تطلع عندك هنا إشارة أو علامة القفل، معناته خلاص أنت الآن حاطها على الدبل شات مثلا، أوكي، أو على زر البرمجة هذا، فمعناته الثواني هذه ما راح تتعدل معك حتى لو تضغطها من هنا لبكرة. وعلى أساس أنك يعني تلغي علامة القفل تضغطها ثاني مرة مع بعض، فخلاص هنا تقدر تعدل الثواني على كيفك وتقدر تنقصها على كيفك. والميزة المميزة فيها واللي أنا أشوفها صراحة هي أفضل ميزة في هذه المطحنة إلى الآن، إن فيها هذا المخرج اللي تطلع منه القهوة في داخله قطعة صغيرة اسمها كلامب كرشر، بحيث أنها إذا طحنت أي تكتلات تصير بالقهوة على طول تتكسر داخل المطحنة وتطلع عندك بالبورت فلتر قهوة نثري مثلها مثل الميثوس 1. وصراحة هذه المطحنة خير مثال للميثوس 1، يعني ما شاء الله تبارك الله، يعني أنا أشوفها هي المثال المصغر للميثوس 1. أنني غطيت جميع جوانب المطحنة وخصائصها. الماكينة ما شاء الله تبارك الله أداءها رائع جدا، وأمس أحد المتابعين أول ما شافها عندي راسلني على طول، شاريها قبل فترة، يقول لي أبو نواف هذه فيها قلب الماكينة، هذه ماكينة الميثوس 1، هذه الماكينة غنية عن التعريف، هذه ما شاء الله تعطي أداء مقارب جدا جدا لأداء الميثوس 1، ما شاء الله تبارك الله. وبنطحن الحين طحنات قدامكم وتشوفونها. قاعدين نجرب، خلونا نجربها على البرمجة هذه، برمجة ال5 ثواني 5.5. مجرد انك تحط البورت فلتر هنا وتكبسها ما شاء الله. وطريقة التوزيع فيها مجرد تهز البورت فلتر كذا، شوف ما شاء الله تبارك الله. الآن البورت فلتر جاهز للكبس. وزي ما قلنا قبل شوي، إذا ما أنت حاب تتقيد بالزر هذا والزر هذا وتطحن تطحن المدة معينة أنت بيها مش مخزنة هنا، عليك أنك تضغط الزرين مع بعض تتفعل عندك ميزة الكونتينيوس، فخلاص تكبس متى ما تبي وتوقف متى ما تبي.
ما شاء الله. لاحظ الأرقام هذه ما تغيرت. وزع يا عمي بالهز، هذه تقنية جديدة، التوزيع بالهز. ما شاء الله تبارك الله. اليوم راسلوني شباب يسألون عن الإي 75 من شركة يوريكا. هذه مطحنة MDJ من فيكتوريا أردوينو. أعتقد والله أعلم، أنا هذيك ما اشتغلت عليها لكن شفت لها مراجعات، واللي تبين لي أنها مثلها مثل سيارات الفورد. هذه جراند ماركيز وهذه كراون فيكتوريا، نفس السيارة، مغيرين لك شوية اكسسوارات وقالوا لك هذه سيارتين مختلفات، نفس السيارة. هذه أعتقد والله أعلم نفس الإي 75. أنا ما أبي أقارنها بالإي 75 لأني أنا ما اشتغلت عليها، لكن إنتاجية المطحنة هذه مقاربة جدا للعملاقة هذه. وسلامتكم.